ماشي كيما العوام. الشوك راه عيان. عيان على حساب الناس، على حساب الخلصة تاعهم، وعلى حساب عيدنا والناس اللي ما عندهاش. صح. البصله شحال؟ البصله راها دايرة 50. البصله بيضاء هذه. بيضاء. والطماطيس؟ الطماطيس 5000 6000. 5000 6000. صح. الفلفله؟ الفلفله هاي 12000. 12000. والحمراء؟ الحمراء راها دايرة 15000. 15000. والسلاطه؟ السلاطه دايرة 12000. 12000 سلاطه. عندنا شوية الحال سمح لنا؟ بارك الله وسمح لنا. واللوبيا خضراء؟ اللوبيا خضراء راها دايرة 18. 18. شابه. الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك، يعني ما شاء الله عندهم الله يبارك. سلعه شابه. الله يبارك. الله يبارك. والحرحر؟ الحارة هذه 5000 نسرطم. كاين الاحمر، هذاك السلعة خضراء شابه. 5000 نسرطم. la couleur هي تعطيك يعني 5000. وهنا البسباس. البسباس راه يدير كسموه، رانا نبيعو فيه 15000. 15000. الله يبارك. الله يبارك فيك. الشوفلير ما بقالكش بزاف. ايوا راك تعرف الشوفلير راه قليل. قليل. ماشي كيما المشطه. والدنجال؟ الدنجال رانا نبيعو فيه 7000. الله يبارك. وهنا الخيار؟ 8000. 8000. واه الكابويه شوية راه عيانه اليوم، راه قليله. واه قليله وحمات اليوم، اليوم شوية كان فيها السوق، طلعت شوية السوق. الكروطه واه شوية راها ارتفعت على اللي كانت. شحال راه الكروطه؟ الكروطه راه 10000 اليوم خويا. 10000. واه 10000. والباربه واللفت؟ الباربه اللفت شوية حامية، راه يدير 12000 3000، والباربه 7000. الله يبارك. شكرا. ايوا السوق شوية راه مليح. شوية par rapport حنا راك صابر الوضع، ولا الناس ما عندهاش الدراهم خويا، راك تعرف الوضع تاع الناس. حنا كي يكونوا الناس تشري هكا نعرف باللي الحياة الحمد لله، بصح السلعة كيما راك تشوف فيها كاع تعرف باللي الناس ما راهش عندها الدراهم. كانش. ايوا ربي يجيب. الله يحسن عاونهم. لا مع ال cinq juillet، مع العيد، مع العيد، مع راه جاك شوف الحياة كي دايرة، وهكا من الشهر الداخل ان شاء الله باذن الله تبدل. هي تعوض الحياة. بارك الله فيك سي يوسف. ان شاء الله خير. حم والديك عمي. شكرا بارك الله فيك. شكرا شكرا بارك الله فيك. شكرا. ما هي السلعة راها ملونة يعني ما شاء الله. مزوقه مليحة.